Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Merci de rejoindre cette chaîne YouTube for étudiants économie et gestion. نكملوا la série ديال le modèle la fiscalité de l'entreprise marocaine. Déjà شفنا واحد l'introduction générale في la vidéo الاولانيه. Alors aujourd'hui غادي نكملوا la suite ديال هاد la série. Voilà, قبل ما ندخلوا le chapitre ديال la taxe sur la valeur ajoutée la TVA. ذكروا انه في la science اللي فات هضرنا على le coût général des impôts. Voilà, هاد لو ليفغ هذا ولا هاد لوفراج هو اللي كي اونكادغي لينا تو لي بريليفمون اللي عندنا في المغرب، كل ما يتعلق اللي هي المدونه العامه للضرائب، كل ما يتعلق بلي زامبو. راه هو لو كود جينيرال لي زامبو هو اللي كيعطينا لونسوم ديال لي زانفورماسيون، لونسوم ديال لي سورس ديال هاد لا فيسكاليتي دو نوتربريز. فوالا كاين سو فورم بي دي اف اللي بغيت تطلعوا عليه بطبيعه الحال. هو في واحد 80% هي فيكس، في واحد 20% 20% كتشونجا كل سنه. الوغ عندنا اوسي لا لوا دو فينانس، قانون الماليه اللي كيخرج كل سنه كيصدقوا عليه في البرلمان، فيه لونسوم ديال لي شونجمون، اي تغييرات غادي تكون في لي سيستيم فيسكال الا و كتكون فيه. داكوغ. الوغ لو بلان ديال لو شابيتر ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي، دايوغ راه غادي يكون 3 بارتي في هاد لو شابيتر ديال لا تي في. واحد لا بارتي ديال الكور، et deuxième partie غادي نديرو la suite ديال le cours, et troisième partie غادي نشوفو les exercices et les examens corrigés. Voilà, غادي نشوفو واحد l'introduction générale, غادي نهضرو على le champ d'application, les faits, les opérations obligatoirement imposables, les opérations imposables par option, les opérations exonérées sans droit à déduction et les opérations exonérées avec droit à déduction. On a les opérations hors champ d'application. غادي نشوفوا لي ريغل داسيت ديال لامبو. عندنا لا باز دامبوزيسيون، عندنا في جينيراتور، عندنا دو سيستيم اللي هما ريجيم دي ديبي ولا كيتسمى ريجيم اوبسيونيل، ولا ريجيم دو لونكيسمون اللي كيتسمى او سي ريجيم دو دروا كومان. فوالا غادي نشوفوا لي طو ديال لا تي في، لي ديديكسيون هي القاعده اللي كتحسب باش نحسبوا بها لا تي في هادي اللي كتخلص ليطا. عندنا لا ليكيداسيون شحال غادي تخلص، اي لو ريكوفرمون سي لو بايمون ديال لا تي في. اي غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس دي زيكزامان كوريجي ان شاء الله. فوالا قبل ما ندخلوا في كل ما هو تكنيك في هذا لو شابيتر، خليكم مع هاد لا فيديو تفرجوا فيها. سي واحد لا فيديو انتروديكتيف على هاد لا تي في، وهي من مصدر ديالها من موقع ديال ضريبتنا. بزاف د المرات كتشد شي فاكتوره وكتلقى فيها واحد الحاجه سميتها التيفيا، ولكن ما كتفهمهاش ولا ما كتعرفهاش علاش كتصلح. تيفيا تاكس سور لا فالور اجوتي، الضريبه على القيمه المضافه، هي نوع من الضرائب كتخلص على كاع مراحل انتاج منتوج او لا خدمه معينه، وكيخلصها المستفيد او المستهلك الاخير. القيمه ديالها كتكون عاده 20% من القيمه الاجماليه ديال المنتوج او الخدمه، وكاينين بعض المنتوجات اللي كتعفى منها بحال المواد الاساسيه، الحليب، الخبز، اللحوم وغيرهم، وبعض المواد كتخفض فيهم بحال الدواء والمحروقات الى اخره. هاد النوع من الضرائب ما كيخلصوش المستهلك مباشره، انما كيتحسب ليه مع الثمن باش تشري المنتوج، والمساهمين في الانتاج ديالو هما اللي كيعطيوها للدوله. مثلا مشيتي للبوتيك وخديتي قميجه ب 96 درهم تي تي سي، شحال كتخلص عليها ولمن كتخلص؟ ها انت تبع معايا. لنفرض ان الوزين فاش صايب ديك القميجه ضرب حسابه ولقى ان الثمن اللي يمثل لكل البيع او الطاكس هو 50 درهم، كيزيد عليها 20% ديال التي في اللي هي 10 دراهم، وكتولي 60 درهم. هي باش كيبيع للبوتيك تي تي سي 50 درهم ديالو و10 دراهم كيعطيها للدوله. مول البوتيك خدا القميجه ب 60 درهم تي تي سي وضرب حسابه ولقى ان الثمن اللي مخرجه هو 80 درهم اوغ طاكس، كيزيد عليها 20% ديال التي في اللي هي 16 درهم، وكتولي 96 درهم تي تي سي. هي باش غيبيع لك 80 درهم فيها ربح وراس المال ديالو، و16 درهم كيحيد من ديك 10 دراهم اللي زاد عليه لوزين قبيله ديال التي في، و6 دراهم الاخرى كيعطيها للدوله. وإلا جينا دابا نجمعوا 10 دراهم اللي خلص لوزين زائد 6 دراهم اللي خلص مول البوتيك كيعطيونا 16 درهم اللي هي 20% من 80 درهم. يعني انت فاش خلصتي القميجه عطيتي 80 درهم الثمن ديالها الاصلي، وزدتي عليها 16 درهم تي في، والبوتيك ولوزين هما اللي تكلفوا يوصلوها للدوله.
هكذا كيوصلوا داك الفلوس للمديريه العامه للضرائب وهي كتعطيهم للخزينه العامه. وكيجي قانون الماليه كل عام هو اللي كيحدد فين غيتصرفوا داك الفلوس. والمديريه العامه للضرائب كتقدر تعرف كل شركه شحال جمعات، حيت كاع الشركات عندهم رقم التعريف الموحد ITCE وفاكتورات كيتراقبوا وكيتعرف شحال كتدخل وشحال كتخرج. والشركات اللي ما كيخلصوش التيفيا راه ماشي كيتهربوا من الضريبه، انما كيسرقوا الامانه اللي جمعوا من المواطنين للدوله. والمديريه العامه للضرائب كتسخر الاجهزه ديالها باش تراقب وتعاقب اي شخص ولا مؤسسه كيتهربوا من الاداء ديالها. حيت الو شنو هي لا تاكس سور لا فالور اجوتي ولا الضريبه على القيمه المضافه؟ قبل ما ندخلوا لا ديفينيسيون ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي، لا كيسيون كو سوبوز هو فين كتشوف بعدا هاد لا تيفيا اللي كنسولك هاد السؤال ديريكتومون غادي تجاوبني، غادي تقول لي في لا فاكتور. وي في لا فاكتور انه باغمي لي بيس جيستيفيكاتيف هي لا فاكتور. ليتا كتقول لك اي حاجه شريتي ولا بعتي ضروري من بيس جيستيفيكاتيف. الا مشينا لهاد لا فاكتور غادي نلقاو واحد المونطون اللي هو مونطون اور تاكس، وغادي نلقاو لو مونطون ديال تيفيا، وغادي نلقاو المونطون TTC اللي هو اللي كيتخلص. داكوغ غادي نهضر فقط جينيرالمون على لا فاكتور، حيت لا تيفيا راه كنلقاوها في لا فاكتور. في لي فاكتور اون جينيرال كيكون عندنا واحد الرقم كيتسمى ICE، تعريف المشترك للشركات، ايدونتيفيون كومان لي زونتربريز. بهذا الرقم هذا l'administration fiscale, l'État, كتكونترولي les opérations réalisées par les entreprises, achat ou la vente. ملي كتشري ولا ملي كتبيع، الو راه اوبليجي الدوله كتقول لك عندك واحد لو كود، كل انتربريز عندها ان كود ديالها، كتفيريفي واش نديك اوبيراسيون كاينه ولا ما كايناش. فوالا علاش؟ حيت انه لو مونطون ديال لو تيفيا داك الثمن ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي كتقول لك الدوله راه ماشي ديالك، راه ديالي. داكوغ راه شفنا قبل انه باغمي لي كاركتيرستيك ديال لي زامبو، شفنا انه فينانسمون ديال لي ديبونس بوبليك، لا ريديستريبيسيون ديال لو ريفوني انسي دي سويت. الو شفنا في لا فاكتور انه كاينه لا تيفيا، داك تيفيا داك المونطو اللي خاص يتعطى ليطا. داكوغ وكيفاش كتكونترولي ليطا؟ الو كيكون عندنا داك ICE كتكونترولي اوبيراسيون ديال لاشا ولا ديال الفونت، كتفيريفي لونتربريز، كتفيريفي ليطا واش فريمون كاين ولا ما كاينش. اي اونتر بارونتيز عندنا واحد انه ريغلومون ديال لي فاكتور الوغ اون اسبيس. كنعرفوا انه باغمي لي ديال لي مود دو بايمون ولا ديال لي ريغلومون عندنا شيك بانكير، عندنا اون اسبيس، عندنا اكريدي، عندنا باغ لي زيفي دو كوميرس انسي دي سويت. فوالا اون اسبيس الدوله كتقول لنا ما نفوتوش 5000 درهم في لا فاكتور اون اسبيس باغ فورنيسور. يعني كل فورنيسور كنتعامل معاه، باغ اكزومبل انا راه اونتربريز كنتعامل مع فورنيسور ما خاصش نفوتش معاه 5000 درهم في النهار اون اسبيس، وفي الشهر ما نفوتش معاه 50000 درهم باغ شاك فورنيسور. داكوغ اي حاجه زاد على ديك 5000 درهم اون اسبيس راه ما كنسترجعش منه لا تيفيا، وغادي نشوفوا من بعد علاش. الو اول حاجه فين كنشوفوا لا تيفيا كنشوفوها في لا فاكتور، داك لو مونطون ديال تيفيا راه ديال ليطا ماشي ديال لونتربريز. فوالا غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي. الو الا مشينا لارتيكل 87 في كود جينيرال دي زامبو كيعطينا واحد لا ديفينيسيون ديال لا تيفيا ديال لا تاكس سور لا فالور اجوتي. كيقول لنا انه est une taxe sur le chiffre d'affaires, s'applique à les opérations de nature industrielle, les opérations commerciales, les opérations artisanales ou là les professions libérales اللي كاينين في المغرب. et aussi عندنا ديال les opérations d'importation et les opérations visées à l'article 89. voilà غادي نشوفهم بالتفصيل. alors la TVA est un impôt indirect, وغادي نشوفوا علاش indirect ماشي direct. est un impôt indirect qui frappe l'ensemble des transactions commerciales réalisées sur le territoire national. La TVA instituée au Maroc en 1986. Voilà, il est fait en 1985, mais il est institué en avril 1986. اللي جابها لينا هو واحد الفرنسي سميتو موريس لوري، زاد
ماشي تزاد في مراكش، ولكن انه اللي جابها لينا هو الفرنسي موريس لوري. فوالا هي فرنسية الاصل، بقات عندنا في المغرب 1986. لا تيفيا لا تاكس سور لا فالور اجوتي عندها واحد التسميه قبل كتسمى لا تاكس سور برودوي اي سيرفيس. كانت لا تاكس سور برودوي اي لا تاكس سور سيرفيس جمعات في لا تاكس سور برودوي اي سيرفيس. Aujourd'hui كتسمى لا تاكس سور لا فالور اجوتي. Alors ce sont les entreprises qui déclarent et payent la TVA. Les entreprises هما اللي كيديكلاريو اي كيخلصوا لا TVA. اوكي غادي نشوفوا شكون اللي كيخلص غيرمون لا TVA، غادي نشوفوا ابخي. فوالا عندنا لو ميكانيزم ديال هاد لا تيفيا، عندنا لونتربريز، عندنا ليطا، عندنا لو كونسوماتور فينال. فوالا لونتربريز كتاخد لا تيفيا من عند لو كونسوماتور فينال اي كتعطيها ليطا. الوغ عندنا هنا لونتربريز كتلعب واحد الدور ديال الوسيط في لو ميكانيزم ديال لا تيفيا. L'entreprise joue un rôle d'intermédiaire entre le consommateur final et l'État, la direction générale des impôts. Voilà. L'entreprise, ملي كدير l'achat, غادي نهضر فقط oralement. Alors, l'entreprise, ملي كدير l'achat, اش من تيفيا كتخلص؟ كتسمى لا تيفيا récupérable sur achat ou sur immobilisation. La TVA sur achat, voilà, récupérable sur immobilisation. ملي كنشريو شي حاجه في كلاس 2 actif immobilisé, matériel de transport, matériel informatique, mobilier, matériel de bureau et ainsi de suite. ملي كنشريو شي حاجه اللي كاين في كلاس 6 كنخلصوا واحد TVA récupérable sur charge. معنى récupérable. Alors انا راه لونتربريز راه شريت، ملي شريت راه خلصت واحد التيفيا، يعني معناها ريكيبيرابل راه غادي نسترجعها من بعد. يعني ملي كنبيع ديك المارشونديز، ملي كنبيع ماتيغ بروميير راه غادي نسترجع ديك التيفيا. داكوغ ملي كنبيع كندير الفونط كنسترجع التيفيا ديالي. شنو كتسمى؟ كتسمى تيفيا فاكتوري. الوغ خلصت في الاول ملي شريت، ملي بعت استرجعتها. Alors, la TVA pour l'entreprise, ni produit ni charge. ماشي produit ماشي charge. TVA فقط l'entreprise فقط كتلعب الدور ديال الوسيط بين le consommateur final et l'État, la direction générale des impôts. Alors, réellement, شكون اللي كيخلص لنا TVA؟ c'est le consommateur final. آخر واحد كيستهلك داك لو برودوي ولا المارشانديز. On est d'accord. هنا كنقولوا على انه راه لا TVA راه امبو انديريكت، حيت راه لو مونطون ديال لا تيفيا il est inclus في لو بري ديال المارشانديز. ملي كتمشي عند مول الحانوت كتشري ما كيقولكش عطيني المونطون ديال هادشي اللي شريتي بوحدو وديال تيفيا بوحدو، لا يقولك ديريكتومون لو مونطون تي تي سي. هذا هو علاش انديريكت. اي او سي انها راه كتحتاج لواحد لانتيرميديير. الوغ شفنا ماشي بحال مثلا اللي سولالير ديريكت TVA امبو انديريكت. الوغ كيحتاج واحد لانتيرميديير اللي هي لونتربريز اللي كتوسط لهاد لو كونسوماتور فينال وكتخلص ليطا نيابه عنه. داكوغ. فوالا الشون دابليكاسيون ديال لا تيفيا دائما تبعوا معايا. الا قلتوا انه الا مشيتو لا فيديو الاولانيه غادي تلقاو انهم ملي هضرنا على لي تكنيك فيسكال راه بدينا بلو شون دابليكاسيون. كنطرحوا واحد 3 ديال لي كيستيون كنشوفوا انه واش لوبيراسيون اي امبوزابل الي وي. كنشوفوا واش هاد لا بيرسون اي امبوزابل، يعني هاد لا سوسيتي ولا لونتربريز اي امبوزابل. كنشوفوا لا تيريتورياليتي، التراب الوطني مثلا واش كاينه في المغرب. وي الوغ دائما حضروا معنا نفس الشيء، سواء في لا تيفيا سواء في ليس سواء في ليير. لو شون دابليكاسيون ابري كنشوفوا لا سيت فيسكال، ابري كنشوفوا لا ليكيداسيون، et dernièrement كنشوفوا le recouvrement اللي هو لو بيمون. alors le champ d'application الا مشينا لو كود جينيرال ديال لي زامبو راه كيبدا عندنا من l'article numéro 88 حتى l'article voilà l'article 88 حتى l'article 94 code général ديال لي زامبو. alors عندنا les opérations obligatoirement imposables كنلقاوهم في l'article
429. l'article 429 راه ميمكنش نعطيك جميع لي زوبيراسيون اللي هما امبوزابل، ولكن دير واحد الاطلاع على هذا الكود جينيرال دي زامبو غادي يعطيك واحد اون ليست ديال لي زوبيراسيون اوبليغاتوارمون امبوزابل. فوالا par exemple عندنا les ventes et livraisons effectuées par les entreprises industrielles. On a les ventes et livraisons en l'état réalisées par les commerçants grossistes dont le chiffre d'affaires réalisé au cours de l'année précédente est égal ou supérieur à 2 millions de dirhams. Les opérations de banque, de crédit et les commissions de change, les travaux immobiliers. Alors, les opérations effectuées dans le cadre de leur profession, les professions libérales, soit comme personne physique ou la personne morale. D'accord. Alors, sur le code général des impôts, l'article 89, غادي تلقاو les opérations اللي هما obligatoirement imposables. كيدير هذا الشيما باش تفهم. عندنا les opérations économiques, achat et vente. فيهم des opérations اللي هما obligatoirement imposables. ياك؟ وفيهم les opérations اللي هما exonérées. هاد les opérations obligatoirement imposables باينين. واللي معفات exonéré فيهم جوج. exonéré avec droit de déduction, exonéré sans droit à déduction. عندنا واحد les opérations اللي هما hors champ d'application، يعني ما داخلينش كاع في هاد لابليكاسيون ديال لا تيفيا. داكوغ. alors champ d'application كنشوفوا واش هاد لي زوبيراسيون واش بعدا انه امبوزابل. عندنا اي ليست اللي كيعطينا الكود جينيرال دي زامبو، راه قلت لكم انه لونكادرون ديال لي زامبو ماروك، راه عندنا مدونة العامة للضرائب. عندنا لي زوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون. امبوزابل باغ اوبسيون هما ما كيخلصوش لا تيفيا، ولكن راه كيديروا واحد دوموند باش يخلصوا لا تيفيا. غادي تقول لي واه كيفاش غادي يديروا واحد دوموند باش يخلصوا لا تيفيا؟ غادي نرجعك انه هضرنا على انه شكون اللي كيخلص لا تيفيا؟ سي لي كونسوماتور فينال كي سيبورت لا تيفيا. راه لونتربريز دائما ملي كنهضروا على لا تيفيا حضر في عقلك انه راه لونتربريز جو ان رول انترميديير، وسيط. راه ما كيزيد والو ما كينقص والو. لونتربريز راه ماشي برودوي ماشي شارج، فقط كتلعب الدور ديال الوسيط بين لو كونسوماتور فينال اي كتعطي ليطا. هي اللي كديكلاري ملي كتاخذ عند لو كونسوماتور فينال كديكلاري تيفيا وكتخلص. داكوغ. فوالا لي زوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون article 90 في كود جينيرال ديال لي زامبو غادي نلقاو حتى هي ليست انه كيطلبوا انه يبداو يديكلاروو تيفيا. عندهم لي زافونتاج ديالهم، عندهم لي زانكونفينيون. باغمي لي زافونتاج كاينين بعد لي مارشي راه ولا بعد لي سوسيتي راه كيطلبوا لك انه في لا فاكتور تكون لا تيفيا. داكوغ. الوغ الا كنتي انت ما غاديش تخلص لا تيفيا ولا اكزونيري من تيفيا كتحرم من تاخذ داك مارشي ولا تعامل مع quelques entreprises. Alors, on a par exemple les commerçants et les prestations de services qui exportent directement les produits en ce qui concerne leur chiffre d'affaires réalisé à l'export. On a les commerçants grossistes dont le chiffre d'affaires est inférieur à 2 millions de dirhams. On a les petits fabricants qui réalisent un chiffre d'affaires annuel ne dépasse pas 500 000 dirhams. Voilà, عندهم الحق أنه يدفعوا un demande يستفدوا أنه يديكلاريو لا تيفيا. داكوغ. الوغ هادو اللي عندنا في لي زوبيراسيون اللي هما امبوزابل خاضعين لا تيفيا. عندنا لي زوبيراسيون اللي هما معفين من هاد لا تيفيا. فيهم جوج، اللي معفين مع حق الاسترجاع، اللي معفين بدون حق الاسترجاع ديال تيفيا. الوغ غادي نبداو ب لي اكزونيراسيون سون droit à déduction. l'article 91. par exemple حتى هي اي ليست سي الكود جينيرال لي زامبو غادي تلقاوهم بالتفصيل. عندنا لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي consommés sur place: le pain, le couscous, le lait, les dattes, la viande, les opérations réalisées par les coopératives, les journaux, les livres, les timbres fiscaux et ainsi de suite. راه كاينين بزاف. فوالا شنو هما exonérés sans droit à déduction؟ معفات بدون حق الاسترجاع. هذه واحد لونتربريز كتخلص خلصات لا تيفيا بعد لي شارج عندها، ولكن راه ملي كتبيع هادو، ملي كتبيع ديك الخبز ولا الحليب ولا التمر، راه كتبيعهم لك اوغ تاكس ما داخلينش فيها التيفيا.
اذا هي خلصات تيفيا ياك بعد لي شارج اللي عندها سواء في الالكتريسيتي ولا سا ديبون كيلكو شارج، ولكن ملي غادي تبيع داك لو برودوي راه بعتو انه سون تيفيا، بعتو اور تاكس، اذا هادو داخلين اكزونوري سون دروا ا ديديكسيون. داكوغ. عندنا واحد تيب اخر كيتسمى اكزونوري افيك دروا ا ديديكسيون، معفى ولكن مع حق الاسترجاع. باغ اكزومبل عندنا لي برودوي بلاسي سو لو ريجيم سسبونسيف غادي نشوفوه بالتفصيل هذا. عندنا لي زوبيراسيون دو ترونسبور انترناسيونال، لي زوبيراسيون دو كونستركسيون دو موسكي. الى مشينا للارتيكل في كود جينيرال لي زامبو 91، يعني غادي دائما نبدا نذكر هذا الكود جينيرال لي زامبو حيت هو لونكادرون ديال سيستي فيسكال ولي زامبو كاع اللي كاينين. داكوغ. شفنا اكزونوري افي سون دروا ا ديديكسيون، يعني راه خلص تي في بعد لي شارج عنده، ولكن ملي كيبيع لو برودوي كيبيعو اور تاكس. هذا العكس، هذا هو نورمالمون هو اكزونوري، ولكن ملي كيخلص تي في على بعد لي شارج كيسترجعهم. اكزومبل عندنا مثلا واحد لا سوسيتي كدير ليكسبورطاسيون، عندنا لو برودوي ديال المغرب كتخرجو على برا، هي نورمالمون راه معفى من تي في حيت ميمكنش تخلص تي في هنا وتخلصها ليه، ولكن عندها بعد لي شارج اللي خلصت عليهم تي في. اذا من اجل ننجحوا ولا نعاونوا هذا المنتوج المحلي كنخليوه انه يسترجع تي في. داكوغ. اي لي كاتيجوري راه غادي نلقاوهم في كود جينيرال دي زامبو. شي كيسيون vous devez poser les questions ديالكم sur les commentaires ونجاوب على اللي قدرت عليه. Les opérations hors champ d'application ديال TVA، عندنا les opérations à caractère civil, les opérations agricoles, les opérations au secteur de l'enseignement، مثلا في الدومين ديال الفلاحة، في التعليم، اي حاجة اللي هي سيفيل مدنية كما قلت لكم. ملي كتشري الخبز، ملي كتشري لي بروميير نيسيسيتي راه hors champ d'application. عندنا les auto entrepreneurs حتى هما راه كيفاكتوريو لي فاكتور ديالهم hors taxe, sans TVA. D'accord? Alors, règle d'assiette, la base d'imposition. Je récapitule. أول حاجة شفنا hors champ d'application. Le champ d'application ديال la TVA. ياك؟ fait les opérations اللي هما imposables ou fait les opérations اللي هما exonérées. Les opérations اللي هما imposables راه هما العاديين. Les activités يكونوا en nature commerciale, artisanale, les professions libérales, et ainsi de suite, l'importation. Et on a exonéré, معفى في juge, avec droit à déduction, sans droit à déduction. D'accord? Voilà, et on est hors champ d'application, يعني ما داخلينش كاع اصلا في لا تيفيا. Alors, on a la base d'imposition. La base d'imposition هو باش نحددو شحال غادي تخلص. On a le montant de la TVA qui m'a ajouté déjà la facturation, la comptabilité générale. La fiscalité est la comptabilité générale. C'est la base de la comptabilité générale. Le droit des sociétés. Les formes juridiques. Société anonyme, société à responsabilité limitée, les personnes physiques et les personnes morales, et ainsi de suite. Aussi l'économie générale. D'accord? Voilà. Alors pour le montant de TVA est égal au montant hors taxe fois le taux de TVA. Montant TTC, c'est toute taxe comprise. Mais quand je montant TTC, alors la خلصت la TVA. Montant hors taxe, مازال ما دخلنا ليها. Le montant ديال TVA. Voilà, عندنا هاد القواعد هادو ديال بتحدد montant TTC ولا تحدد montant hors taxe. D'accord? فقط أنا راه ديجا تشافوا في la comptabilité générale. C'est petit rappel. عندنا لو طو ديال تي في، عندنا واحد لو طو نورمال اللي هو 20%. إلا مشينا لارتيكل 98 في كود جينيرال دي زامبو. عندنا بعد لي طو اللي هما ريدوي 7%، 10%، 14% في لارتيكل 80 فوالا 99 في كود جينيرال دي زامبو. Alors 7% par exemple عندنا لي فورنيتور سكولير، عندنا لي برودوي فارماسيوتيك. 10% عندنا لي سيرفيس بانكير، عندنا لي زوتيل. 14% par exemple عندنا لو ترونسبور. الوغ الا مشيتي للكود جينيرال دي زامبو راه غتلقاهم بالتفصيل. فوالا عندنا كيفاش كديكلاري هاد لونتربريز لا تي في. عندنا ديكلاراسيون يا اما كيكون مونسيل يا اما ديكلاراسيون كيكون تريمستريل. بالنسبه للديكلاراسيون مونسيل يعني كل شهر كديكلاري شنو هما هادو.
عندنا les contribuables, les redevables, les entreprises اللي عندهم le chiffre d'affaires taxable réalisé au cours de l'année écoulée atteint on dépasse 1 million de dirhams. يعني اللي عندهم le chiffre d'affaires اللي فايت مليون درهم. Toute personne n'ayant pas l'établissement au Maroc et effectuant des opérations imposables. عندنا مثلا جميع les entreprises اللي مثلا كاينين على برا à l'étranger وكيجيبوا لي برودوي ديالهم للمغرب راه كيخلصوا لا تيفيا ياك مونسيلمون. يعني ملي كتخدم لونتربريز في الاخر ديال العام كتشوف انه شحال هو لو شيفر دافير عدد المبيعات. اذا كان فايت 1 مليون درهم راه العام الجاي غادي ديكلاري لا تيفيا كل شهر. عندنا ديكلاراسيون تريمستريال كل 3 شهور. كل 3 شهور عندنا لي كونتريبيابل اللي عندهم لو شيفر دافير عدد المبيعات اقل من مليون درهم. عندنا لي كونتريبيابل اللي كيخدموا سيزوني ولا اوكازيونيل لي زاكتيفيتي ديالهم موسميه. عندنا لي نوفو كونتريبيابل بور لا بيريود دو لاني سيفي اونكور. عندنا مثلا الشركات يلاه تكريو راه غادي يديروا ديكلاراسيون كل 3 شهور. Voilà, les contribuables visés ci-dessus qui en font la demande avant le 31 janvier sont autorisés à être imposés sur le régime de la déclaration mensuelle. Alors, il y a une déclaration, l'article 108 في Code général des impôts. déclaration إما كيكون mensuelle كل شهر يا إما trimestriel كل 3 شهور. وهما لي كونديسيون أنه أنت كيخلص كل شهر كل 3 شهور. داكور. Voilà, alors هنا غادي نوصل النهايه ديال هاد لا فيديو. هاد لا بارتي الاولى. ابري غادي نشوفوا لا بارتي الثانيه غادي نشوفوا فيه لي ريجيم لي في جينيراتور اللي هما غادي نشوفوا ريجيم دونكيسمون اللي كيتسمى دروا كومان ولا ريجيم دو ديبي اللي كيتسمى فوالا اوبسيونيل. وغادي نشوفوا بروغاتا يعني شنو هي بروغاتا و الكالكول ديالها. غادي نشوفوا ريجيم سسبونسيف اي فوالا غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس في لا بارتي 3 في هاد لو موديل ديال لا فيسكاليتي. فوالا غادي نخدموا بعد دي زيكزيرسيس اي دي زيكزامان. جيسبيغ انه هاد لا بارتي تكون واضحه فقط انه ريزومي ياك حيت انه قواعد خص يتحفظوا و جيسبيغ انه ديروا واحد الطليله على كود جينيرال دي زامبو وراه عطيت لكم السورس ديال هاد لا تيفيا. داكور. الوغ ميرسي بوكو تال لا سيونس ولا لا فيديو جاي ان شاء الله ونكملوا لا سويت ديال لا تيفيا. السلام عليكم.